يا مساء الخير ومساء العافية ومساء المحبة على عيون أجمل متابعين. شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله يا رب تكونون بخير وصحة وعافية. طبعا مشتاقة لكم كلش هواي هواي هواي، تعليقات اقراها تسألون عني، واجيتكم اليوم بهذا الفيديو شنو؟ حتى تعرفون اني جاي انشر ومتواصلة حبايبي بالقناة الثانية اللي مو الكل يعرفها. طبعا تكتبون بالتعليقات: ام رقاوي، عندك قناة ثانية او اكو قناة باسمك هي الك؟ اي بنات، انا سويت قناة ثانية لان ذكرت لكم هاي القناة بيها مشكلة، وسويت قناة ثانية والحمد لله والشكر ما بيها اي مشكلة، ومنتظرة يعني هاي اذا انحلت ابقى مستمرة بيها، واذا ما انحلت فش اسوي بعد؟ اعرف هذا الشيء مو الكل يعرف بيه، والفيديو اللي نشرته وحكيت عن سبب مشكلة القناة مو الكل شافه، فلهذا السبب تجيني تعليقات وتسألون. والحمد لله والشكر هواي متابعين اجوني بقناة الثانية من هاي قناتي، يعني عدد كلش كبير. ربي يحفظكم، وان شاء الله يا رب نبقى اجمل واكبر عائلة. فقلت لكم ان شاء الله راح كل اسبوع او كل 5 ايام انزل لكم مقتطفات من روتيناتي ويومياتي اللي انشرها بالقناة الثانية، حتى اللي ما عنده علم وما عنده دراية انه انا انشر ومتواصلة يعني باليوتيوب، فراح يكون عنده علم من يشوف الفيديو بقناتي الكبيرة. فحبايبي، هاي اليوميات وهاي الروتينات انا جاي انشرها والمشتريات بقناتي الثانية. اتمنى يا رب كلكم تجون وتشتركون ونرجع هناك بكامل فقرات القناة. طبعا هي هسه موجودة فقراتها تعليقات وقصص وهذا الشيء. فهسه حبايبي راح اترك لكم رابط القناة الجديدة بصندوق الوصف وبأول تعليق مثبت. اتمنى تشتركون وتقولوا لي اجيناك من طرف يوميات مرقاوي اللي هي هاي القناة، تجوني المن الرغد مرقاوي اللي هي قناتي الثانية. وطبعا هواي هيك كتبوا لي من هاي قناتي. وبعد هاي يعني ان شاء الله يا ربي انتظركم هناك، وان شاء الله يرجع تفاعلنا ولمتنا. وبعد هاي شو اسوي؟ الحمد لله والشكر. يعني طبعا انا بالبداية انقهرت على مشكلة القناة، بس بالتالي هاي شو اسوي؟ يعني قدر الله ما شاء فعل، صارت بيها مشكلة، ويعني احتمال تنسد احتمال لا، والله ما اعرف يعني شنو نهايتها. فقلت لكم انا مستمرة. طبعا اليوم شوفوني احكي بسرعة بسرعة لان الفيديو كلش قصير، فراح اطقطقهن بسرعة بسرعة. فشنو مثل ما تشوفون يومياتي طبخ وتنظيف وخياطة وهاي سوالفنا اليومية. اتمنى هناك تجون ونتشارك بيها سوية. فأنا ما راح انساكم، للي ما يشوف هذا المقطع راح انشر بين فترة وفترة مقتطفات حتى الكل يشوف. فحبايبي متابعيني، اللي يشوف هذا الفيديو اتمنى يضغط لايك حتى يصعد الفيديو والكل يشوفه. التقيكم بفيديوهات جاية ان شاء الله، مع الف سلام، باي باي.